مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد لجمعية الرياضيات المغرب. نقدم راسي محمد علي مشكورون، درس بريبا ام بي سي ام بي في lycée Louis le Grand, actuellement étudiant en deuxième année à Centrale Supélec et un des deux VP orientation de maths Maroc. انا عبد الرحيم ناموح. انا درت بريبا في لوي لو غون مع محمد علي. درت ام بي و انا في سونترال سوبيريك دوزيام اني. دونك لتذكير جمعية رياضيات المغرب، جمعية تم تأسيسها نهاية سنة 2016. الهدف ديالها هو تشجيع ثقافة الرياضيات في المغرب. وبارمي لي زاكسيون كومون كاين لا بريباراسيون المباريات العالمية، منها الأولمبياد الدولية الإفريقية العربية للرياضيات. وكذلك خلال الحجر الصحي الأول كانت الجمعية عندها واحد initiative Covid-19 pour mettre en relation des élèves ayant besoin de cours de mathématiques avec des étudiants volontaires pour les aider. واليوم le pôle orientation a décidé de proposer une série de vidéos pour apporter de l'information aux étudiants marocains et les aider dans l'orientation. Donc الأعضاء ديال الجمعية كيتوصلوا بزاف ديال الأسئلة على حساباتهم الخاصة ويصعب عليهم الجواب على جميع الطلبات. Il y a eu des lives d'information il y a 1 ou 2 ans, يمكنكم تلقاهم في فيسبوك غير بغيتو تعاودوا تشوفوهم. Mais maintenant on essaiera de tenir un rythme assez régulier dans la diffusion de ces vidéos d'orientation. Donc هذا الفيديو الاول كيتعلق بالاقسام التحضيريه بصفه عامه، وبالتالي il concerne surtout الناس اللي حاليا في الباك. دونك غنهضروا على الاول، غادي نقدموا شنو هما الاقسام التحضيريه. الناس تقريبا كاملين اغلبيه كيكونوا عارفين ابوبري شنو غيديروا من بعد الاقسام التحضيريه. دونك الاقسام التحضيريه هما عامين تراديسيونيلمون، مرات كيكونوا 3 زون على حساب. كيكونوا فيهم دي لي ماتيير مات فيزيك انفورماتيك اس اي un peu de langue arabe français. Après les 2 années qui connaissent des concours غادي نهضروا عليهم من بعد. des concours باش ندخلوا des écoles, des grandes écoles d'ingénieurs. au cas où ما التلميذ ما نجحش كتكون عنده فرصه اخرى الا كان الديسيبلين ديالو مزيانه على حسب الليسي واش يقبل يدير 3 اني باش يعاود يطونتي لا شانس انه يتقبل بشي وحده من لي زيكول دانجينيور. بون بريبا ماشي بحال اليونيفرسيتي، حيتاش في اليونيفرسيتي كيكونوا جينيرالمون دي زيكزام par semestre, parfois كيكونوا par demi semestre. prépa كيكونوا des examens régulièrement. المرات chaque semaine كيكون un examen. donc le suivi ديال l'étudiant كيكون beaucoup plus régulier. في l'exigence aussi كتلاقى جينيرالمون مع الدراري كيكونوا مزيانين، كتكون واحد المنافسه في العام كامل au niveau de la classe، حيتاش في الاخر دو فاسون كيكونوا دي كونكور اللي كيعتمدوا على واحد الكلاسمون. دونك داك الكلاسمون كيدوز ديك المنافسه على داك الكلاسمون، كيدوز المنافسه في الكلاسمون au niveau ديال لي زيكزامان اللي كندوزو في العام كامل. ما نقدرش نسحاب لكم باللي البريبا كتخلع، حيتاش زعما كتكون هاد المنافسه وكتكون مع منافسه مع دراري مزيانين. دونك كل واحد كيبغي يكون هو الاول، و سورتو كيكونوا بارفوا دي نوت اللي معليش يعجبوكم. ولكن ملي كتشوفوا الناس اللي ديجا دازون بريبا كتسولوهم كتقولوا لهم واش هاد الاكسبيريونس عجباتكم ولا لا، ديريكتومون كيقولوا لكم زعما الاكسبيريونس ديال البريبا واحد الاكسبيريونس اللي ماشي غير نيفو ديال القرايه، ولكن حتى في البيرسوناليتي ديالك كتبنيها بزاف ديال النواحي، كتعلمك بزاف د الحوايج. سورتو ملي كتكون في لانترنا كتكون بعيد على والديك، تعتمد على راسك بزاف ديال الحوايج، كتجرب راسك بزاف ديال لي دومين. المهم زعما
ما كاين لا زعما تخلعوا اون فوا كتكونوا مع بعضياتكم كتكون شويه سوليداريتي ما بيناتكم كاع دوك لي ديفيكولتي كيدوزو مزيان. اما بالنسبه لي فيليار كيكونوا في بريبا ممكن كاين ام بي اس اي اللي هي ماتيماتيك فيزيك سيونس دو لانجينيور. كاين ام بي 2 زي اللي كاينه في لا فرنسا ما كايناش في المغرب. هي ماتيماتيك فيزيك ingénierie et informatique. Puis qu'il y a PCSI, physique, chimie et sciences de l'ingénieur. PTSI, il y a physique, technologie et sciences de l'ingénieur. Qu'il y a TSI, il y a technologie, sciences et sciences de l'ingénieur. Au PCPST, il y a biologie, chimie, physique et sciences de la terre. Bon, على حساب la filière اللي خديتو في prépa غادي تكون واحد البريوريتي لواحدة من هاد المواد. Par exemple, MPSI, le maths هو أهم حاجة. PCSI, physique plutôt مهم أكتر من المات. En fonction de la filière, غادي يكون عندكم un nombre de places des concours. وغيكون عندكم un choix particulier ديال la filière اللي يمكن لكم ديروها في la deuxième année de prépa. في الدوزيام سيمستر ديال البروميير اني غيكون عندكم واحد لي شوا ديال لوبسيون اي هاد لي شوا دوبسيون سو با نوتر ان تيرم دورينتاسيون. بالنسبه لي ام بي اس سي كيكون عندهم شوا انتر انفو اي اس اي اللي كيختار اوبسيون انفو كيمشي اوتوماتيكمون ام بي اوبسيون انفو اون دوزيام اني. اللي كيختار اوبسيون اس اي عنده الاختيار سوا يمشي ام بي اوبسيون اس اي سوا يمشي للبسي. بالنسبه للام بي 2 نفس الشيء كاين اوبسيون انفو دون سكالا كتمشي ديريكت ام بي اي با الشوا. غير اختاريتي اوبسيون اس اي كتمشي سوا ام بي اوبسيون اس اي سوا بسي. بالنسبه للبي سي اس اي عندهم لو شوا انتر اس اي اي شيمي. Donc le choix d'option SI qui conduisait la filière psy en deuxième année et chimie qui conduit le PC. PTSI la voie naturelle ديالهم هو en deuxième année كيمشيو ل PT واخا شي وحدين منهم كيقدروا يمشيو للبسي et les filières TI et BCPST vont directement dans les filières correspondantes. Donc on reviendra plus tard d'autres vidéos inchallah sur chaque filière. واحد السؤال كيطرح بزاف دونك maintenant هو le choix ديال la filière كيفاش تختار la filière. Donc il y a بزاف النقاط qu'il faut avoir en tête et pour dédramatiser un peu le choix خصكم تعرفوا انه toutes les filières permettent d'accéder à quasiment toutes les écoles. كيكون بعض les exceptions ولكن globalement toutes les filières permettent d'accéder à toutes les écoles. زيد عليها انه ça n'a pas d'incidence sur l'orientation future من دخول l'école. يعني انه ماشي حيت ما درتش ام بي ما يمكنلكش من بعد تختص في الانفو ولا في المات اي ماشي غير درت غير كنت ام بي يمكن بعدا تختار تخدم في الفيزيك ولا في الميكانيك. دونك لو شوا د لا فيليير ماشي هو اللي غادي اورينتي الخدمه اللي غتكون عندك ابري ديبلوماسيون ماشي هو اللي اورينتي شنو غتقرا في لي زيكول. تقدر ابري افوار انتيغري ليكول يقدر بيان سور الام بي يكون عندهم بعض لي زافونتاج في المات لي بي سي اون فيزيك ايتترا ولكن فوا ليكول غيكون عندك تو لي شوا بوسيبل. Donc ça c'est pas un facteur qui doit rentrer en jeu. Et d'ailleurs هذا من les avantages ديال البريبا يعني كيخلي لك الوقت انك تفكر في الاورينتاسيون ديالك واحد عامين اضافيه. Alors après كاين d'autres critères كاين اللي كيختار لا فيليير sur des considérations un peu arithmétiques disons. Donc خصوصا بالنسبه للنومبر دي بلاس او كونكور. Donc من المعروف انه il y a plus de places en général pour les MP. Donc كاين اللي كيمشي الام بي سي غير على خاطر القضيه هذه سورتو اننا في فرنسا باغ اكزومبل المغاربه كيمشيو بزاف ام بي سي. Mais il faut savoir donc il y a plus de places au concours ولكن les MP sont plus nombreux. عاوتاني كاين مجال اخرى كاين اللي كيمشي للبي سي اس en disant qu'il y a moins de concurrence, c'est plus facile de performer au concours. Donc là ما يمشي بي سي اس. Mais donc finalement toutes les filières ont les avantages et les inconvénients ديالهم. Les assertions sur les nombres de places c'est pas vérifiable et à la le choix ne doit pas se faire sur des petits calculs que tu fais sur le coin d'une table. Donc finalement c'est la filière اللي غادي تنجح فيها اكثر. واحد من الكريتير اللي يقدر يكون فريمون بلوس utile هو l'appétence ou pas pour certaines matières. Donc اول حاجه كاين المات dans toutes les filières il y aura beaucoup de maths هذه ما فيهاش نقاش. Alors après les MPSI c'est centré en premier lieu sur les maths, en second lieu sur la physique, mais les maths jouent un rôle vraiment central. Le programme est très conceptuel, donc c'est vraiment destiné aux gens qui ont un goût très prononcé pour l'abstraction. Le PCSI qui est plus équilibré entre le maths et le physique. نقطة واحدة أخرى هو أنه PCSI كاين بزاف دي تي بي وديال الشيمي surtout الشيمي أورغانيك. دونك بالنسبة للناس اللي عندهم شوية المشاكل مع الشيمي والتي بي il vaut mieux éviter le PCSI.
بالنسبه للام بي 2 زي لا نوفيل فيليير اللي تطبقات في 2021. Donc on n'a pas assez de recul, mais اللي هو sûr هو انه ça laisse plus de place à l'informatique. Donc غير كنتي باغي تقرا encore moins de chimie de SI qu'en PSI ولا غير عندك مع l'informatique, donc ça peut être une assez bonne option. Ou dans la plupart des cas, parce que ça arrive انه vous pourrez modifier votre orientation à la marge. C'est pas اختيار ديال les options. يعني غير كنتي في ام بي 2 زي وفينالمون تبين لك انه بغيت تقرا موان دانفو تقدر تختار اوبسيون اي سي في سكون سيمستر وتتجه للفيليير ام بي. نفس الشيء غير كنتي في ام بي غير كنتي بغيتي تنقص شويه من المات يمكن لك تختار اوبسيون اس اي وتمشي للبسي اون دوزيام اني. دونك فينالمون سي assez flexible. Il faut dédramatiser un peu le choix. والخلاصه هو انه لو شوا ما خصوش يكون متبازي على لي ستات ولا لو بريستيج دون فيليير encore moins sur des a priori sur شنو غتخرج في الاخر. ماشي غير مثلا بغيت نكمل الفيزيك دونك ما نديرش ام بي ولا لي بي سي ما يقدروش يديروا انفو باغ لا سويت. دونك سا سي ستريكتومون فو. اي الخلاصه هو انه خاصك تختار لا فيليير اللي عندك بلوس دو شانس فيها انك تنجح فيها. كونسيرن شوا ديال الليسي يمكن لكم تختاروا سوا بريبا بتي ليسي ولا ان غرو ليسي في فرنسا، سوا في المغرب تختاروا ما بين ليسي ديال مدينتكم اللي هو لو سول شوا اللي عندكم في بروميير اني دو بريبا. اوسي لو شوا انكم تمشيو بوسيبيليتي انكم تمشيو ليسي ديكسيلونس. لي غران ليسي جينيرالمون كوم المغرب ليدكس كاين لافونتاج ديال كتكونوا مع دي زيليف اللي كيكون عندهم نيفو plus élevé, donc plus de concurrence. Donc هادشي كيخليك انك تكون مزير اكثر وتخدم انكور بليس. او 5 دومي جينيرالمون كيكون عندك شوا انك تشونجي ما بين لي ليسي هنا في لا فرنسا او ميم الا كنتي في شي ليسي في المغرب انك تفعل شي ليسي في لا فرنسا توجور سور دوسي. او لا دون لو كا فاش ou le lycée ديالك ما كتكونش فيه ان بي ايطوال يمكن لك كتمشي لان اوتر ليسي في المغرب. هادشي في المغرب اللي فيه ان بي ايطوال و انكور الا كنتي في ليسي ديال مدينتك يكون عندك لو شوا انك تكمل دوزيام اني ديالك دير دوزيام اني ديالك في ليسي ديكسيلونس. bon en ce qui concerne la différence ما بين المغرب وفرنسا au niveau des filières المغرب ما فيهش بي سي وما فيهش ام بي اوبسيون انفو et MP2I non plus. Les concours, les concours de l'école polytechnique, les ENS, qui s'appelle le concours XENS, puis qu'il y a un concours de toutes les centrales et d'autres écoles, le concours central Supélec, ou puis qu'il y a un concours qui fait toutes les mines ou d'autres écoles, le concours mine-pont. بالنسبه للناس اللي كيديروا بريبا في المغرب كاين عندهم اون ابروف دو بلوس اللي هي لابروف كونكور كلاسيك نورمالمون اللي كيبدا في المغرب هو سي ان سي. سينون او نيفو ديال لونكادرومون فرنسا كاين بلوس دو كول جينيرالمون. لا فريكونس ديال ليكول كتكون بلوس élevée. او au niveau ديال les TP aussi كاين des lycées اللي كيديروا plus de TP جينيرال في المغرب في ليدكس باغ اكزومبل. في الليسي علاش غنختار ليسي في فرنسا وما نختارش ليسي في المغرب ولا الكونترير كاين سوا لاسبي فينانسيي سوا الا كنتو باغيين تبقاو حدا والديكم ما بغيتوش تبعدوا عليهم. Si au niveau du choix du lycée, ما تختاروش زعما الليسي في لا فرنسا حيت هو كاين لا فرنسا كاين دي ليسي في المغرب اللي احسن من دي ليسي في لا فرنسا وميم كاين دي ليسي بحال ليسي ديكسيلونس ولا يوسف اللي معروفين حتى عند لي بروف فرونسي كانوا معروفين عندهم اي باسكو ريفاليز افيك لي ميور ليسي فرونسي au niveau des résultats. وصلنا لنهاية هذا الفيديو. كانت فيديو عام على الأقسام التحضيرية.
في الفيديو الجاي ان شاء الله غنهضروا على الشعب بالتدقيق، غنرجعوا على لي كونكور كذلك، اي غنخليو الوقت قصير بوغ لي témoignages دو كيلكوز انفيتي. غير كان عندكم شي اسئله خليوهم لنا اون كومونتير، اون ريبوندرا سوا اون كومونتير سوا غير كانوا دو غرو سوجي في الفيديوهات الجايه. وغير كان عندكم شي اقتراحات ديال مواضيع كتبان لكم ان مهمه نطرقوا ليها، فمرحبا تقدروا تكتبوها حتى هي اون كومونتير. لا بروشين.